صباح الخير، ان شاء الله صبحتوا بالصحة والراحة والهنا. راهي 7 تاع الصباح. انا اليوم نضت على 6:30 تاع الصباح، وصدقوني اذا بغيتوا تنوضوا هكا bonne forme لازمكم ترقدوا قبل 12 تاع الليل. دوك راح نوكل الدجاجات. القشور تاع الخضرة والفواكه ما نرميهمش، نخليهم للدجاجات ونوكله لهم مع القشور تاع البيض، يحبوهم بالبزاف، بالاضافة les graines de poule اللي ياكلوه ثاني. كنت نشوفهم كاش ما بيض ولا لا. فرش ليهم هكا على البرد، هكا فرش لهم على البرد. Et voilà، بدلت لهم الماء، درت لهم هكذا ماء نقي باش نغسل وجهي. طب هذا CeraVe gel moussant anti-imperfections. هذه ماهيش publicité ولا collaboration، c'est juste يعني باش نوريكم انا باش نغسل وجهي الصباح مليح. Par exemple كان عندكم الحب ولا la peau grasse، مثلا انا عندي بشره دهنية. Normalement my fabulous عملهم صباح باش نغسل يعني سنية، نغسلها ب Astra Glow. Par contre هذه c'est une collaboration، و déjà نزلت لكم la vidéo تاع la collaboration تاع la publicité، منين تقدروا تشروه من le panier orange، تلقاوه soit في la vitrine تاعي soit في les vidéos تاع TikTok Shop تاعي. بماء الحمم البركانيه، والحاجة المليحه فيه يكون ما عنديش بزاف الوقت، شعري غير هكا. قلتوش ليا عجبتكم la couleur ولا لا؟ لا القهوة تاعي ودرت فيها هكذا une verveine، و je crois راح تحكمني la grippe. كتاب اللي ننصحكم بقراءته لشهر اكتوبر هو Le prix d'un toit de Myriam Rature. كثير قلتوا لي فوبوس وقتاش راح تنزل الفيديو للقراءة تاعك le livre Le prix d'un toit ل Myriam Rature. راح ينزل le 19 اكتوبر باذن الله، ان شاء الله. شوفوا الإهداء اللي دارته لي Myriam Rature. Phobus, c'est l'authenticité et l'originalité réunies, courage, détermination et amour. بان راح يكون ثانيك في الأسواق الجزائرية، sinon تقدروا تكومونديوه من أمازون. Sinon le parfum اللي نديرو قبل ما نخرج من الدار Pure Gold تاعي، ولا في ال playlist تاع TikTok Shop. كل صباح كي نوض، كي نجي رايح نقرا ولا نخدم، نشعل فيها هكذا عود عنبر. Par exemple octobre j'utilise هذا Karma Essence. مهم جدا انكم تنقوا الطاقة البيت تاعكم بالعنبر والبخور من كل طاقات السلبية كالسحر، العين والحسد. صباح النشاط والحيوية، ربي يوفقكم. من بعد كي رحت لألمانيا، bien sûr في ال trajet قريت Le prix d'un toit ل Myriam Rature. صدقوني يعني من الصفحات الأولى تعشقوا هذا الرواية، تذكركم بالطفولة، بذكريات متعلقة بالجزائر وقوة نسائنا. J'ai trop hâte le 19 اكتوبر. لو كملت لازمني ندير اليوم، imaginez درك ما تغديت. دي ثانيك كتابات، عندي واحد 20 jours وانا en retard، j'espère برك ما يديروش ليا une amende باش نرجعهم. اليوم علامة، اليوم علامة، عندنا الشميسة، il fait beau. Voilà، هذه هي la bibliothèque nationale universitaire. Et si vous êtes intéressé Je vois ça. Du coup, je peux pas. Est-ce que vous voulez noter la cote pour leur demander شوف هذو اللي داروهم هنايا، c'est فكروني في Lady Gaga. عندي retard تاع 20 jours ولازمني نخلص 32 اورو على le retard. ما باليش اذا سمعتوها ولا لا. لا اذا انتم des étudiants خبروني، اذا راكم des étudiants وشنو la spécialité تاعكم، واش راكم تقروا، وين تقروا، في التعليقات هكا باش نعرف يعني my fabulous المتتبعين تاعي واش يقراو، quelle spécialité، وين يقروا. عم اذا كانوا يتابعوني من الجزائر، من تونس والمغرب، مهتمين بالدراسة في الخارج، ولا اغلبيتهم يعني المغاربة والتوانسه والجزائريين اللي عايشين. يعني هنا en Europe. المدينة ستراسبورغ راهو في سلسلة فلوجات فوبس، كاين تقريبا اكثر من 60 فيديو اللي فيهم، يعني هنا normalement تخرج لكم السلسلة اللي فيها كامل الجولات في المدينة الجميلة تاعي ستراسبورغ. اما بالنسبة لكل my haters، لما نقول لهم انه ندرس في قصر، يقول لك هو بالفعل قصر، ودرت لكم déjà جولة في القصر الجامعي اللي ندرس فيه. وبالنسبة اللي ما زالوا ما شافوش جولة في القصر الجامعي اللي ندرس فيه، فلوجات فابوس نزلت لكم جولة كاملة في القصر الجامعي اللي ندرس فيه. اليوم ديكوفريت واحد ال restaurant هو حلال وهو كيما ال KFC بصح حلال، اسمه The Psycho Chicken. Voilà، donc انا رفدت هكا classique parce que c'est la première fois باش يعني ناكل عنده. بسم الله. Bon. Mais je voulais trop collant, pourquoi maintenant qu'il pleut؟ En fait, c'est un truc stratégique. هذو من العشاء تاع البارحة بقاو باش نتغدى بيها، كليناها البارح مع بعضنا في ال live. بسم الله. تيكي تاكو زنزينات. بالنسبة للعشاء درت dessert كاع تاع بوراك avec une soupe du blé et سلطة مشوية، mais j'ai pas tout filmé parce que كان عندي les amis تاعي. Ensuite رحنا للسهرية les chants grecs، تحس روحك في بلاد الإغريق القديمة، c'est incroyable. نخليكم مع هذا، تهبلوا في رواحكم.